وزي كفن تبع الموجة. أرحب بضيفتي السيدة وطفة بالعيد رئيسة المجلس المركزي لحركة مشروع تونس. وطفة مرحبا بك. شكرا على الاستضافة ومرحبا بالسادة المستمعين. يعطيك الصحة، شكرا لك على قبول الدعوة. أيضا نتحدث على البيان اللي كان خرج يوم 15 أوت عن حركة نداء تونس، واللي فيه الإمضاء متاع رئيس كتلة حركة نداء تونس سيد سفيان توبال، وإمضاء سيد رئيس كتلة حركة مشروع تونس سيد عبد الرؤوف الشريف، واللي فيه تقريبا 4 نقاط. الأولى كانت تتحدث على عمل على تكوين كتلة نيابية تكون الأولى في البرلمان. النقطة الثانية تكون هذه الكتلة بمثابة القوة النيابية ضمن الاستقرار السياسي. النقطة الثالثة تحدث على أنه تبقى هذه المبادرة مفتوحة أمام كل الأطراف النيابية الأخرى. والنقطة الرابعة اتفق فيها الحضور على الاجتماع في تاريخ لاحق بمقر حركة مشروع تونس لمزيد الحوار بعد مراجعة مؤسسات الحركتين. وين وصلت هذه النقاشات؟ وقتاش يتم الإعلان النهائي على هذه الكتلة البرلمانية؟ وشكون ينجم يزيد ينضم لها؟ أمينة، قبل ما نتحدث معناها على اللي تم عنده يومين في خطار التحاور ما بين زوز كتل، نحب نبين اللي في حركة مشروع تونس هذا هو التوجه متاعنا عنده مدة. نحب نذكر سادة المستمعين اللي عنا عام داخل مجلس النواب كانت فما مبادرة من حركة مشروع تونس مع مجموعة من الأحزاب الأخرى قصد تكوين كتلة داخل البرلمان تكون عندها الأغلبية وتمكن من خلق التوازن. لكن مع الأسف في الفترة هذيك كان التحالف ما بين حركة النهضة ونداء تونس معناها في مستقر وفي متفق عليه عطل بطبيعة الحال هذا التوجه وتكوين هذه الكتلة. ونذكروا حتى كان وقتها فما نواب من نداء تونس كانوا يحبوا ينضموا لهذه المبادرة وتم تهديدهم بطردهم إذا كان مشاو في هذا التوجه. دونك عملية التجميع نحن وتكوين هذه الكتلة مش جديد. في مرحلة ثانية كيف قمنا بما يسمى بالاتحاد المدني في إطار تجميع، وكنا قلنا زاد حتى في الاتحاد المدني راهو دعوتنا مفتوحة لكل الأحزاب التقدمية الحدثية للانضمام إليها. انضمت مجموعة من الأحزاب بطبيعة الحال. كانت التجربة هذه فيها إيجابياتها وفيها سلبياتها. فيها سلبيات بطبيعة الحال لأنه النتائج على مستوى الانتخابات البلدية ما كانتش معناها كما يحبها المواطن التونسي كما نحبوها نحن. فيها أسباب لأنه المشروع هذا يتكون 3 أشهر قبل الانتخابات البلدية، وكنا نعرفوا اللي وقت اللي فما كيان سياسي جديد يتكون ما تنجمش في 3 أشهر يرسخ في ذهن المواطن ويعرف اللي الاتحاد المدني هو مكوناته مجموعة من الأحزاب. دونك كان على مستوى النتائج ما كانش معناها نتائج إيجابية، لكن على مستوى الإيجابيات أنا أقول اللي القيادات على مستوى الأحزاب والمكاتب الجهوية والمحلية كانت لها القدرة على إعداد قائمة مشتركة بين 11 الحزب، وهذا في حد ذاته راهو نجاح لأنه بين اللي راهو نجموا نجمعوا. هذه المحاولة الثانية. دوك تواصلنا والبيان هذايا اللي تم ما بين كتلة حركة مشروع تونس وكتلة نداء تونس هو في نفس التوجه هذاك كما قلت لك السابق. الظروف أصبحت ملائمة أكثر لتكوين هذه الكتلة لأنه تمت الاستجابة من حركة نداء تونس وفي فترة سابقة ما تمش الاستجابة. الدعوة مفتوحة. معناها تمت الاستجابة من حركة نداء تونس؟ معناها النقاش مع هذه الكتلة أصبح في أطر يعني أنتم اخطبتوا في اللول؟ لا شوف نحن كانت مفتوحة لكل الأحزاب. استعملت الكلمة هذه على خاطر قبل قالها سيد البيجي قايد السيسي قال له ما خاطبوا لا نحن عطينا. لا ما نعرفش ما نتصورش يحكي على الكتلة لأنه الاستجابة صارت من نداء تونس يعني وكأنه طلب كان من مشروع تونس. لا شوف هو الطلب بيسور لكل الأحزاب التقدمية الحدثية. كانت فما دخلت فيها إفاق البديل الجمهوري المسار مثلا في إطار الاتحاد المدني في إطار الكتلة النيابية ما تمش الاستجابة من حركة نداء تونس لأنه كما قلت لك كان فما توافق مع حركة النهضة. هذا قلت أنا أصبح توا فما من المتغيرات والدعوة مفتوحة ما بين قبول للنقاش ولتكوين هذه الكتلة بين نداء تونس وحركة مشروع تونس، والدعوة مفتوحة لكل الكتل التقدمية الحدثية اللي تحب تنضم لهذه المبادرة، لأن المبادرة هذه عندها هدف أمينة، عندها هدف هو تكوين هذه الأغلبية المفقودة. لأنه نحب نذكر السادة المستمعين اللي راهو توا عنا القوانين الهامة اللي هي تمثل ركائز الانتقال الديمقراطي راهي ماهيش موجودة. راهو عنا المؤسسات الدستورية معطلة كما عنا المحكمة الدستورية لم يتم التصويت إلى حد هذا التاريخ على رئيس المحكمة الدستورية. دونك المحكمة الدستورية ما هيش موجودة. لأنه علاش نقول ما هيش موجودة؟ لأنه الأغلبية ما هيش متوفرة.
عندنا ما يسمى الهيئة العليا المستقلة للانتخابات، عندنا سد الشغور نتاع الهيئة العليا المستقلة للانتخابات، وعندنا انتخاب رئيس الهيئة العليا المستقلة للانتخابات. عندنا مجموعة من القوانين الهامة اللي كما قلت تمثل ركائز الانتقال الديمقراطي، ونحن على ابواب عام الانتخابات التشريعية ماهيش موجودة لأنه الأغلبيات داخل مجلس النواب ماهيش متوفرة. هذاك علاش نحن هدف هذه الكتلة هو تحقيق هذه الأغلبيات اللي باش تخلي القوانين تمر بصفة طبيعية. ودليل على ذلك اللي هو تم اختيار المواضيع اللي هو متفق عليها، اللي هي كما قلنا الهيئة العليا المستقلة للانتخابات والمحكمة الدستورية. ديجا هذوما كما قلنا من أهم ركائز الانتقال الديمقراطي، لأنه شفنا كيفاش المسار توا معطل بعدم إنشاء هذه الهيئات الدستورية. يعني اليوم هذا التحالف ولا هذه الكتلة البرلمانية اللي تحبوا تكونوها من داخل مجلس نواب الشعب هي كتلة براغماتية بالأساس. الهدف منها توفير أغلبية، الوضع السياسي وحلول براغماتية. لذلك فهمتوا اللي من غير مجلس نواب الشعب، من غير كتلة برلمانية قوية ما تنجم تعمل حتى شيء، تنجم تعمل حتى قرار، تنجم تاخذ حتى مشروع جديد، تنجم تسرع في الأداء. وهذا واضح من خلال كما قلنا البلوكاج اللي موجود على مستوى المحكمة الدستورية والهيئة العليا المستقلة للانتخابات. وإذا كان فما رغبة سامحني في تغيير القانون الانتخابي، فما أشياء تقتضي توفر الأغلبيات، وما نقعدوش نستناو في هذا الإطار. القوة التقدمية الحداثية ما تنجمش تستنى موافقة حركة النهضة والتفاوض مع حركة النهضة في توفير هذه الأغلبية. دونك قلنا يلزم الإطار الملائم والأغلبية اللي تخول تمرير القوانين اللي هي هامة وتهم الانتقال الديمقراطي. بالتونسي تحبوا تكنتروا حركة النهضة وإلا الكتلة البرلمانية متاع النهضة؟ بالكلام التونسي معناه سامحوني في العبارة للناس اللي قد تجرح مشاعرها. شوف يا خليني أنا بدي باش نكون صريحة. أنت حكيت بالتونسي، أنا باش نكون صريحة معك. نحن في نظام برلماني، نظام برلماني يقتضي زوز أقطاب سياسية معناه يتداولوا ويتنافسوا على الحكم، هكا ولا؟ نحن شو عندنا على الساحه السياسيه؟ عندنا القطب اللي عنده المرجعيه الدينيه نتاعو اللي هو حركه النهضه، اللي هو متماسك نوعا ما وعنده هياكله وعنده كتلته النيابيه، وعندك القوه الثانيه اللي هي القوه الحداثيه التقدميه اللي هي مشتته، اللي هي منهاره، اللي هي تعيش في خلافات وتعيش في ازمات. دونك ما عادش فما عندك زوز اقطاب، رانا في نظام برلماني. دونك اوتوماتيكمون بالنسبه لنا نحن حركه النهضه تقول لي انت تكنتروا فيه، لا نقول لك هو منافس سياسي بطبيعه الحال، لانه برنامجه الانتخابي ومرجعيته تختلف على مرجعية الأحزاب التقدمية والحداثية. الكلام هذا مش جديد على حركة مشروع تونس، إنه معناها إنكم تتعاملوا مع حركة النهضة على أساس أنها خصم سياسي. معناها أنا مقدمة برنامج أنتم كنتروا، هذا مش جديد عليكم. تكنتروها بمعنى تحبوا تعزلوها في البرلمان متاع أوكي عندك أكبر كتلة. شوف لحظة خليني أفسر لك اللعبة. فهمتك راهو تفهم، أما جوست باش نفهم معناها راهو أنتم عندكم أكبر كتلة، ما كأني هي حركة النهضة قدام كل ما هو إصلاحات، قدام كل ما هو تقدم بالمشاريع ولا غيره، كأنها هي حجرة العثرة. احنا باش نحيوها من قدامنا ونواصلوا احنا العمل. نداء تونس ومشروع تونس والأحزاب الأخرى، الكتل الأخرى بطبيعة الحال. كل الكتل الأخرى تنجم فما عندك أفاق تونس ينجم يكون موجود في هذه المشاورات. قاعد فيها أفاق تونس 3 نواب راهو ماهيش كتلة. شوف هذا شوف مثالش راهو نحن مش نحكيو على كتل بركة، نحكيو على كتل ونواب. ما هو احنا لازمنا نفهموا اللي توا حركة النهضة قديش عندها من نائب في المجلس؟ 69 très bien. مشروع تونس ونداء تونس مع بعضهم قديش باش يلموا؟ ينجموا يلموا 74 نائب. نعرفوا مليح اللي مشروع تونس الحركة الكتلة البرلمانية متاعه متكونة من الناس اللي خرجت من نداء تونس، صحيح. من الناس اللي ما أمنتش بالمشروع، عملية الوضعية اللي صار فيها الانشقاق اللي صار في نداء تونس. ايش معناه؟ معناه نحن كنا عام 2014 عندنا ان بلوك بارلمونتير أكبر من حركة النهضة، تشقق دخل في ساعة في صراعات، لا مش قبل الصراعات، دخل في تحالف مع حركة النهضة باش زاد كبر البلوك متاعه. من بعد دخل في صراعات ونشق على نداء تونس. واليوم باش تعاودوا ترجعوا أقوى من 2014. لا شوف مانيش باش نرجعوا يا ككتلة برلمانية واضفة، ككتلة برلمانية مش حتى انصهار باش تبقى الكتل. شوف يا أمينة، اللي يقرأ الساحة السياسية على أساس أنه جمود وكل المبادرات معناها يلزم من الأول معناها نقراو فيها مؤشرات الفشل ولا نقدوها قبل أن تكون هذه المبادرات معناها مرت بمرحلة التطبيق متاعها ونتائجها راهو ما ننجحوش. الساحة السياسية حاليا هكا ما تسميش فهمت سؤالي. فسر لي سؤالك. لا نفسر لك حاجة. احنا عنا انتخابات في 2014. شنو أفرزت شكون الحزب الأولاني؟
اي حركه نداء تونس من حيث اعداد النواب قداش بنايب في حركه نداء والله تونس ما وقتها؟ عنديش الرقم 76 تقريبا بارابور لحركه النهضه اللي هي 69 ولا لا؟ باهي شكون اللي عنده اكثر بلوك بارلمونتير؟ نداء تونس. نداء تونس مشات حالف مع النهضه كونه تقريبا 100 واش وحركه مشروع تونس خرجت. حركه مشروع تونس خرجت من بعد نقصوا عدد نواب نداء تونس لكن باقي اكثر شويه من النهضه وتوا زادت تقهقر العدد ولا يشو 50 53 تقريبا لكن احنا وقت اللي خرجنا خلينا حزب قوي في بالنا اقل من النهضه قاعده نداء تونس اليوم. شنو عملتوا؟ الكتله اللي كانت كتله واحده مش نحن شنو اللي عملنا لحظه وطفه كانت عنا في 2014 كتلة نيابية قوية عدديا بارابور الحركة النهضة جات تحالفت مع حركة النهضة باش تعمل تكون الكتلة الأكبر من بعد انشقت تلك الكتلة متاع نداء تونس ولات فما كتلة الحرة وكتلة نداء تونس واليوم باش تعاودوا ترجعوا شنو الجديد اللي باش يخليكم كتلة منيعة قوية لا تحتاج لأصوات حركة النهضة أو أصوات أخرى في كل تصويت بالأغلبية 109 صوت. الجديد أمينة وهذاك راهو أنا إجابتي كانت في إطار سؤالك. الجديد هو الوضعية السياسية المتأزمة والبلوكاج اللي ساير في المؤسسات الكل بما فيها الحكومة ومجلس النواب. هذه هي الوضعية تقتضي الالتفاف والتجميع والمصلحة الوطنية وتقتضي كيف مش الجمود لأنه موقفي ولا موقف حركة مشروع تونس في 2014 هو موقف مغاير. وقت اللي خرجنا من حركة مشروع تونس خرجت وكونت الحزب هذايا من نداء تونس خلينا حزب حاكم عنده 3 رئاسات تنتمي إلى حزب نداء تونس اللي هو رئيس الجمهورية رئيس الحكومة ورئيس مجلس النواب. خلينا حزب قوي لكن الحزب هذا ما نجحش من 2014 إلى حد هذا التاريخ ضعف عاش انشقاقات أزمات كبيرة. الساحة السياسية تقتضي الالتفاف حول المصلحة الوطنية حول معناها تطوير القوانين وتمرير القوانين. بينا واضح يا إمينة. هذا جانب سياسي. شوف بالنسبة لنا نحن الكتلة أنا نحكي ما أنت قاعد تحكي معي كان على البرلمان في البرلمان نحكي على البرلمان لأنه حاليا على مستوى البرلمان كي باش نعديو احنا قانون في البرلمان حاجتنا ب 109 صوت بكتله نيابيه فيها 70 شنو تنجموا تعملوا يا أمينة؟ هذا أول اجتماع والبيان أكد على ذلك اللي راهو باش تصير اجتماعات أخرى واللي هي دعوة مفتوحة إلى مجموعة من الأحزاب الأخرى. أنا أقول المبادرة هذه نخليوها تبدأ نخليوها تنضج. علاش في تونس نخافوا من المبادرات؟ علاش في تونس ماذا بينا نقعدوا في حالة جمود؟ شكون قال لكم نخاف؟ لا نحكي بصفة عامة لأنه فما نقد كبير. لا فما نقد كبير. لا مش اللي كنت يكون واقعي مش اللي كنت أمينة لأنه المبادرة هذية القات بطبيعة الحال كيما القات استحسان كبير. فما برشا عباد يقول هذا اللي نحبوا نوصلوا له وفما عباد نقدتها. فهمت مش موجهة اللي كنت أمينة نحكي لك على الساحة السياسية. علاش نحن نخافوا من المبادرات؟ شوف أنا باش نقول لك حاجة. المبادرة هذه إن نجحت باش تربحنا وقت وتربحنا نجاعة ولا لا؟ نعم. إن لم تنجح المبادرة هذه شنو باش تخسرنا؟ ما تخسرنا حد شيء، تخسرنا وقت. وإذا كان ما بدرناش باش نخسروا الوقت. دونك أما خير نبادروا ولا ما نبادروش بالكل. دونك هذه المبادرة في إطار التجميع تقتضي النتائج. لكن قبل ما نخلطوا للنتائج أنتم كي يقرأ واحد البيان واضحة تحبوا تعملوا كتلة برلمانية تسهل في مشاريع قوانين معينة وتتحدثوا عليها واضح. يعني براغماتي عندكم أهداف اللي هي معناها ركائز الانتقال الديمقراطي في المجلس نواب الشعب الحالي. لازمنا كتله برلمانيه منيعه قويه ماهيش بحاجه لحركه النهضه واضحه للمزايدات خاصه وفي نقاط محدده هي سد الشغور في انتخاب رئيس الهيئه تنقيح القانون الانتخابي تركيز المحكمه الدستوريه المصادقه على قانون خليني نذكرك يمين على المحكمه الدستوريه. لكن فعليا سامحني واتفه معناه لكن فعليا يلزم السياسي يكون الى جانب البراغماتيه اللي تعاملتوا بها في هذه في كيما في هذا البيان لازم يكون ان فيزيونير عنده بعد النظر. هذا هو انا كي حاجتي باش نبدا عمليه تجميع نبدا انا عندي بعد نظر نعرف فلان وفلان وفلان كي باش تلموا محمد وعلي باش يجيو معاهم فلان وفلان وفلان باش ناخذوا لل 109 وال 140 ولا 180 غمينا لانه نحن بديناها عنا عام ما نجحناش عنا عام. الظرف أصبحت العملية توا ناضجة والظرف السياسي يسمح لذلك. دخلوا 109 نجموا ناخذوا 109 شكون نتحدث باش نخدموا على 109 حتى كان ما خلطناش يمين على 109 دخلت ل 80 دخلت ل 90 ما حددناش هدف لهنا.
قلنا الكتلة الأولى ولا الكتلة المريحة اللي تخليك بتحالفاتك مع أحزاب أخرى ما تدخلش معك، ولا مع كتل أخرى ما تدخلش معك في إطار التحالف هذايا، لكن تصوت معك لتمرير القوانين. نحب نذكر يا أمينة اللي المحكمة الدستورية مع الأسف أعضاء المحكمة الدستورية من أعز من أحسن معنى أساتذة القانون الدستوري بما فيهم تسليم الغماني وقع إقصاؤهم في انتخابات المحكمة الدستورية لأنه ما تمش التوافق ما بين حركة النهضة ونداء تونس في اسم المرشح. دوك نحن شفنا هالبلوكاج هذايا، شفناه كيف في إطار المحكمة في إطار الهيئة العليا المستقلة للانتخابات. دوك قلنا باش ما نقعدوش نحن في إطار هيك التوافقات اللي هي تقتضي زاد البيع والشراء، حتى حد ما ينجم ينكر هذا، تعطيني مرشحك نعدي لك المرشح نتاعي. دوك شفنا هذا كان عنده انعكاسات، مش نحن شفناه، التونسي شفناه، شايف اللي المسار متوقف حاليا. دونك البراغماتيه والاستشراف خلينا نوصلوا لهذه النتيجه منا، لانه عنا عام نحاولوا ما نجحناش. ان شاء الله بالتجربه هذه ولا المبادره هذه نتوصلوا الى تجسيم ما يمكن تجسيمه. في الجانب هذا نحب انا زاد نعطيك مثال، خاطر انت عطيتني اكزامبل نتاع المحكمه الدستوريه، باش نعطيك مثال التصويت على منح ثقه لوزير الداخليه. الناس الكلها كانت واضحه من البدايه الموقف من هذه الحكومه وضروره انها الحكومه هذه ترحل على الأقل كتل النيابية كلها، بقطع النظر على كتلة نداء بليتو حركة النهضة اللي كانت واضحة في هذا الشأن. لكن أنت تعرف مليح اللي التصويت على وزير الداخلية مشى ب 148 صوت، والحال أنه كان بحاجة ل 109 صوت فقط. خليني أفسر لك، وهي فرصة باش نبين موقف حركة مشروع تونس في هذا الإطار. نحن حركة مشروع تونس راهو منذ ديسمبر 2017 وهذا راهو الاستشراف، مش كيما توا فما عباد فقت اللي مثلا الحكومة هذه زي ما تمشي، وإلا فما شكون فاق اللي راهو المدير التنفيذي لحركة نداء تونس هو سبب الأزمة السياسية في البلاد. نحن حركة مشروع تونس خرجت عندها عمي لأن شفنا الإشكاليات الموجودة في نداء تونس، هذه النقطة الأولى. والنقطة الثانية، منذ ديسمبر 2017 اجتماع مكتب سياسي بالإجماع كل الكتلة النيابية والأعضاء المكتب السياسي بخروجنا من وثيقة كرتاج ورفع دعمنا لهذه الحكومة، لأنه اعتبرنا اللي هذه الحكومة بهذه التركيبة متاعها بالمحاصصة الحزبية ما فيها كان مؤشرات الفشل، وطلبنا من ديسمبر 2017 أنه يصير تحوير جزئي لهذه الحكومة وتجي حكومة. نحن اقترحنا حكومة تكنوقراط وإلا أشخاص ما همش معنيين بصفة مباشرة بالعمل السياسي، غير متحزبين وغير معنيين، خاصة انتخابات 2019. وهذا الكل التاريخ والوقت أثبت اللي نحن صحاح، لأنه توا الناس الكل تنادي بذلك، وشفنا كيفاش الحزام السياسي لهذه الحكومة انتفض من حولها. هذه الحكومة انتفض من حولها، مازال هوني حركة النهضة فقط. مازال فما حديث على أنه هناك سادة مستقلين وبعض الكتل البرلمانية تنجم تكون هذا الحزام السياسي. باش نجم تكون، أنا راني شوف في السياسة يا أمينة، السياسة فما واقع، أنا نحلل في واقع، راني مانيش ندقز ولا باش نحكي لك عليه، هو موجود سياسيا. هذه الحكومة كان عندها في بالك اللي فما كتلة برلمانية قاعدة تحاك حول الشيء، هي مش مشكل حقه، وتو نجاوبك على النقطة هذيك، حقه ما فما حدا مشكل. خليني نفسر لك، الحكومة هذه حكومة الوحدة الوطنية شكون كان عندها؟ ما ينابع من وثيقة كرتاج ولا لا؟ أول حاجة وثيقة كرتاج كلها تعلقت، أصبحت معلقة في نقطة أساسية اللي هي نقطة 64 اللي متعلقة برئيس الحكومة. دونك ديجا هذا دليل على أنه الحزام، مش نقولوا الحزام السياسي، لكن الهيكل وإلا الوثيقة اللي جابت رئيس الحكومة للحكومة معناها تعلقت من أجل النقطة المتعلقة به. هذه النقطة الأولى. الأحزاب السياسية الأخرى والمنظمات الوطنية كلها خرجت ورفعت دعمها لهذه الحكومة. الدعم الوحيد لهذه الحكومة سياسيا في إطار الأحزاب اللي شاركت في وثيقة كرتاج، مانيش نحكي على الكتل اللي تكونت من بعد ولا المستقلين، لكن الحزام السياسي اللي تكون في إطار وثيقة كرتاج انتفض من هذه الحكومة وأصبحت حكومة مساندة فقط من قبل حركة النهضة. هذا واقع، لكن الواقع هذا يؤلمنا راهو، لأنه نحن توانسة، لأنه هالوضعية هذه متاع سحب الثقة كل الأطراف السياسية والأحزاب السياسية والمنظمات الوطنية من هذه الحكومة يخليها عاجزة هذه الحكومة على العمل والقيام بحتى إصلاح. شوف يا يمينة، الحكومة هذه عامين التالي كانت عندها أكبر سند سياسي، كل الأحزاب السياسية براتيكما، الجمهوري، المسار، حركة مشروع تونس، نداء تونس، النهضة والمنظمات الوطنية ووثيقة كرتاج، وما قامتش بالإصلاحات اللازمة. توا وقت اللي تفقد الحزام السياسي الكل، اسكو الحكومة هذه قادرة على القيام بإصلاح؟ أي قانون تنجم تمره في مجلس النواب مش يتعدى،
مش باش يتعدى. دونك هذا الخطر راهو، وهذاك علاش نحن من الاحزاب السياسيه يعني انتم قلنا تكونوا هذه الكتله البرلمانيه باش تمشيوا مع الحكومه في المشاريع نتاعها وفي الاصلاحات. شوف نحن بالنسبه لنا نحن كحركه مشروع تونس موقفنا من الحكومه واضح الى حد هذا التاريخ، وعملنا مكتب سياسي عندنا جمعه اللي نحن ايدنا به مكتبنا السياسي نتاع ديسمبر 2017. نحن هذه الحكومه نعتبروها حكومه غير ناجحه ونطالب بتغيير هذه الحكومه، خاصه وان هذه الحكومه وبالوقت اثبتت اللي هي دخلت في صراعات كبيرة مع مختلف الأطراف. فما صراعات مع رئيس الجمهورية ورئيسي السلطة التنفيذية برئيس الحكومة ورئيس الجمهورية، صراع داخلي ما بين رئيس الحكومة والحزب اللي هو النابع منه، الصراع ما بين رئيس الحكومة والمنظمات الوطنية، رئيس الحكومة وجل الأحزاب السياسية. دونك فما أزمة كبيرة دخلت فيها هذه الحكومة، وهذا اللي يخليكم زادة معناها في هذا التحالف البرلماني الحالي متحفظين إلى حد ما. راهو تحالف مربوط بأهداف معينة في هذه الفترة. سيد محسن مرزوق قال له انصهار وله ذهبان مع هذاك قرار مكتب سياسي نداء تونس. يعني كثير من التحفظ، برشا تحسها برشا حسابات. رجعنا لكم رانا رجعنا على خاطر مستحقينكم، على خاطركم مستحقين، على خاطر يلزمنا خاطر. شوف مانيش متحفظين أمينة، هو انطلاق نقاش يعيشك. هذاك اللي نحب نحط الموضوع في إطاره، راهو أول اجتماع. هذا اول اجتماع. مش مرتاحين برشا. لا مش مرتاحين. يلزمك انت بيدك قلت قبيله وقت اللي تدخل مع انسان يلزمك تشوف الانسان هذاك باش يوصلك للنتيجه اللي تحب عليها ولا شنو الخطوات اللي باش تتبعها. مازلنا في اول الخطوات. دونك شو تحب نتسرعوا ونقولوا رانا انسهرنا ولا رانا باش نعملوا هكا؟ لا، هذه بدايه النقاش، وفي بدايه النقاش تنطلق بشنو؟ ماك تنطلق بالاشياء اللي انت متفق عليها. متفقين على انه يلزم ان يقع التصويت على رئيس الهيئه العليا المستقله للانتخابات، وانت عندك عام على الانتخابات. يلزمك المحكمه الدستوريه، يلزمك مثلا تغيير القانون الانتخابي. اي معناها المسائل اللي نحن متفقين عليها ناقشنا فيه واتفه. اما جست حبيت نفسر لك انتم راجعين في هذا معناها بهذه الكتله البرلمانيه لاسباب محدده لاهداف معينه. ما تحسبوناش على كتله نداء تونس. لانه نحن اوني دون اون سيتواسيون دو بلوكاج. لانه داخل المجلس النواب فما اون سيتواسيون دو بلوكاج في كل القوانين. وانت هاك بيتك كنت نسمي لك ونقول لك راهي المؤسسات الهيئات الدستوريه وما ادراك من الهيئات الدستوريه على عام من الانتخابات غير مكونه. اسكو باش نقعدوا نتفرجوا؟ يظهر لي الذي يبادر من اجل ايجاد حلول للمسار الانتقالي ولاهم الاشياء نقولوا له يعطيك الصحه ونستناو تجسيم هذه النتائج. très bien. يعطيكم الصحة وإن شاء الله تتجسم هذه النتائج. شكرا لك السيدة واتفة بالعيد، رئيس المجلس المركزي لحركة المشروع تونس، على كل هذه التوضيحات وعلى عفوك معنا.